السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو ده هنوضح إيه هو المسدس المناسب لرش اللون، وإيه هو المسدس المناسب لرش الورنيش، ويعني إيه وليه في مسدس نرش بيه البوهية أو اللون، وليه في مسدس نرش بيه الورنيش. الحمد لله ان الموضوع سهل يا رجاله. نركز ايه مع بعض بس كده ان شاء الله في الكلمتين دول هنفهم القصه كلها. الموضوع كله متعلق بحاجتين، الفونيا وضغط الهواء. يعني ايه الفونيا وضغط الهواء؟ مع بعض كده يا رجاله. فونيا ان شاء الله الموضوع سهل على فكره، يعني للمبتدئين والمحترفين. فونيا وضغط هواء، انت بتختار المسدس المناسب للي انت هترشه عن طريق الحاجتين دولا. وانت يعني في الاصل المسدسات اللي مش عارف الفونيا وضغط الهواء، يعني يفضل اللي انت يكون معاك مسدسين، واحد للون وواحد للورنيش، علشان خاطر ايه؟ يعني يبقى ده نضيف للورنيش، والتاني بقى ايه؟ ترش بيه الالوان. كده كده اي نعم بيتغسل، ولكن ايه؟ يكون معاك مسدس خاص بالورنيش. اما بقى لو عايز تخلي الشغل احترافي شويه وتعرف بقى الحاجات دي، ده ان شاء الله هيكون حاجه افضل، يعني لان في ناس كلمتنا على القناه اللي معاه مسدس 1 و2 1 و3 و1 و4 ومش عارف ايه هو للون وايه هو للورنيش والحاجات دي. ان شاء الله هنعرف في الفيديو الكلام ده. بصوا يا رجاله، اللي مقصود بالفونيا يعني مثلا مسدس زي ده الفونيا بتاعته نص ملي. الفونيا بتاعت المسدس ده 1 ملي و7 من 10. يعني لو جينا بصينا هنا كده مثلا يا رجاله، بصوا الفتحه الصغيره اللي بينزل منها الدهان دي القطر او الوسع بتاعها نص ملي، فبالتالي هتطلع الدهان صغير، الحبيبات هتطلع صغيره. يعني الهواء لما هيدخل والدهان هينزل، الحبيبات وانت بترش هتلاقي الحبيبات طالعه عامله بالشكل ده. انما مسدس زي اللي معانا ده الفونيا بتاعته 1 ملي و7 من 10. لو جينا بصينا على الفتحه هنا، شفتوا الفتحه كبيره ازاي؟ هتطلع بقى الدهان عامل ازاي؟ هتطلع الدهان بالحجم اللي احنا شايفينه ده، هتطلع الدهان بحجم اكبر. طيب بالنسبه للفونيا اللي احنا بنشتغل بيها في رش اللون، بتكون الفونيا ولا هي 1 و7 ولا هي نص ملي، امال بتكون ايه؟ بتكون مسدس زي ده برضه هو، ولكن الفونيا دي بقى بتكون 1 و3 او 1 و4. 1 و3 بيكون حجمها مثلا عامل كده اهوت، و1 و4 بيكون الحجم بتاعها عامل كده، اكبر شويه، الحبيبات اكبر شويه. فبالتالي انت لما هتيجي ترش الدهان، المسدسات اللي احنا شغالين بيها متعارف عليها جوه الكابينه فونيا 1 و3 ده بيكون خاص باللون، وفونيا 1 و4 خاص بالورنيش. لان ادي الفونيا ال1 و3 رجاله، الرايه بتكون عامله كده، الحبيبات بتنزل صغيره كده. لما بتيجي ترش في فونيا 1 و3، فبالتالي انت عاوز حبات الالومنيا تنزل ناعمه، فبتختار 1 و3. عاوزها انعم بتختار 1 و2، ولكن 1 و3 هيكون مناسب اكتر عشان خاطر يطلع لك بردك كميه دهان، عشان اللون ينزل معاك يغطي وكلام من ده. ال1 و4 هينزل عامل كده اهوت، الحبيبات هتكون حجمها اكبر، وده بيكون كويس للورنيش. احنا كل ده بنتكلم على الفونيا، لسه ما دخلناش في ضغط الهواء. 1 و4 بيكون مالي مكان اكبر بالشكل ده. ادي ال1 و4 الحبيبات بتكون كبيره شويه بتنزل ممكن حد يقول لنا ايه؟ طب ما فونيا كده 1 و4 الحبيبات كبيره، الورنيش هيطلع تخين. ما هنا بقى بيدخل بقى ضغط الهواء. يعني 1 و4 حلو عشان يرمي معاك، ولكن بيكون محتاج ضغط هواء، فانت بتختار مسدس فيه مسدسات HVLB وفيه مسدسات LVMB اللي هي ضغطها اعلى. ده اللي هنعرفه ان شاء الله بالنسبه لضغط الهواء. فادي الفونيا يا رجاله اللي مقصود بالفونيا هو ده، فونيا نص ملي، حبيبات صغيره. الفونيا اوسع، يعني الدايره اللي بينزل منها الدهان اوسع، بتخلي كميه دهان تطلع اكتر، فبالتالي الحبيبات هتكون كبيره. بالنسبه بقى الفونيا 1 و3 1 و4 الفرق بينهم مش جامد قوي، يعني ممكن 1 و4 يديك شغل 1 و3. كل ما عليك فعله انك ايه؟ هو مش هيكون نفس النتيجه طبعا،
ولكن لو عليت ضغط الهواء هيساعدك انه يكسر لك الحبايه الكبيره دي. الضغط الهواء العالي اللي هو فونيا 1 و4، ضغط الهواء العالي لو عليت الهواء اللي داخل من هنا فبالتالي هيعلى هنا، هيساعدك على عمليه ايه؟ التكسير اكتر، ويطلع لك الحبيبات ناعمه زي ما هو. ولكن الافضل طبعا الواحد وثلاثة هو واحد وثلاثة، والواحد واربعة هو واحد واربعة. ادي المقصود بالفونيا يا رجاله. عندنا فونيا بيكون نص، وفي فونيا 1 مللي، وفونيا 1 و2 و1 و3 و1 و4 و1 و5 و1 و6 و1 و7. الفونيا اللي هي نص مللي دي والحاجات الصغيره دي ده اسمه مسدس تمنيه، بتكون للمرامات الصغيره اللي سبوت ريبير. والفونيا اللي هي 1 و2 1 و3 1 و4 دول بيكونوا خاصين بالرش جوه الكابينه. وبالنسبه للفونيا 1 و5 و1 و6 و1 و7 دي بتكون علشان خاطر الفيلر والحاجات اللي لزوجتها ايه؟ عاليه ديا، بيطلع حبيبات تخينه. حتى انت لما تيجي ترش الفيلر تلاقي الفيلر مجدر كده، حتى لو انت مسيحه. ليه؟ الحبيبات نفسها طالعه من هنا تخينه، الحبيبات تطلع كبيره كده اهو. فهل ده بقى ينفع نرش بيه اللون اللي هو الواحد و7 واحد و8؟ هينفع، ولكن هتلاقي الالمونيا طالعه خشنه وتخينه، تيجي تبص على اللون تلاقيه مش حلو. الالمونيا طالعه ايه؟ يعني مخليها اللون تخين كده، والحبيبات الالمونيا تخينه، والالمونيا المفروض انها تنزل ناعمه، محتاجه فونيا صغيره، بالاضافه لضغط الهواء ان شاء الله هنخش فيه دلوقتي. فالفونيا لما تكون صغيره 1 و2 او 1 و3 يطلع لك الالمونيا ناعمه. انما لو رشتها بمسدس الفيلر هيرشها، ولكن هتلاقي الحبايه طالعه تخينه. زي انت لما تيجي تبطن الاساس او الفيلر تلاقي الفيلر عامل زي العجينه كده وانت بترشه. هل ينفع او هل يرضيك ان وانت بترش اللون يطلع لك بالشكل ده؟ هينفع، ولكن هتلاقي الحبيبات تخينه، مش هينفع. هتلاقي الالمونيا ايه بقى؟ عامله زي خشيانه كده وتخينه كده، مش مظبوطه. ولو حبيت ترش بالمسدس اللي هو فونيته 1 و2 او المسدس اللي فونيته نص ملي الفيلر، هينفع يرش الفيلر؟ هينفع، لكن هتلاقي الفيلر اصلا مش عارف يطلع من الفتحه دي، الفيلر تخين، هو مش هينفع. تلاقي الفيلر تخين، الفيلر تلاقيه تقيل، مش قادر اصلا يطلع من هنا. واخدين بالكم يا رجاله؟ فكل حاجه وبيكون ليها حاجه. يعني ندخل بقى على ضغط الهواء، وعليه عامل كبير جدا. فانت عشان خاطر لو حبيت ترش اللون تجيب مسدس الفونيا 1 و3، ده اللي اللون كويس قوي، ده الستاندر اللي معروف يعني اللي الكل شغال عليه. وفي ناس بتجيب الفونيا 1 و2 عادي، ولكن 1 و4 بيكون معروف للورنيش. فما تجيبش الفونيا 1 و4 للون عشان خاطر ما يطلعلكش الحبايه ايه؟ خشنه شويه او تخينه، تلاقي الالمونيه طالعه ايه؟ يعني غليظه شويه، ودون مش مطلوب. طيب ندخل بقى على ضغط الهواء. ضغط الهواء المسدسات في منها رجاله المشهور نوعين، يعني في انواع طبعا كتيره وكنا شارحينها على القناه، شرحنا الكونفنشنال والاتش في ال بي، ويعني باقي السلسله ان شاء الله هتلاقي عندكم على القناه، ممكن نسيبها لكم في التعليق المسبب بتاع الفيديو. احنا النهارده هنقتصر على الاتش في ال بي والال في ام بي. ايه معنى الكلام دون؟ نيجي كده نشيل الحاجات ديت. طيب مسدس اتش في ال بي، يعني كده نتكلم على ضغط الهواء. وعندنا نوع تاني حاجه اسمها ال في ام بي. طيب ايه اللي مقصود بالكلام ده؟ المقصود بالكلام ده هو نفس المسدس، ما بيتغيرش في الشكل، الشكل بيكون واحد، ولكن الاتش في ال بي ده مسدس بيستهلك تقريبا في الدقيقه حوالي بتاع 400 لتر هواء في الدقيقه. بياخد من هنا 2 بار، بيطلعوا من عند وش المسدس 7 من 10 بار، يعني بيستهلك كميه هواء كبيره. بيطلع الدهان ايه؟ عامل كده، هيطلع لك لو ده فونيا 1 و3 هيطلع لك الحبيبات عامله كده. والهواء اللي طالع منه، يعني لو وش المسدس اهو هتلاقي الهواء ايه؟ طالع لك على مسافه كده. ليه؟ ده رسمه الوش والفتحات اللي هنا نفسها زي ايه؟ واسعه، مخليه الدهان يطلع باريحيه. تمام؟ فالدهان هيكسر الهواء، هيكسر الدهان، بينزل من هنا والهواء بيخش من هنا. الاتنين بار اتحولوا ل7 من 10 بار لضغط ضعيف. هيطلع الهواء عامل ازاي؟ الحبايه مش هتتكسر قوي. انما ال في ام بي زي المسدسات اللي هي وترجعوا بردك للشركات دي زي الديفيلبس مثلا عندها ترانستيك، والساتا عامله الار بي، هو ده ال في
ام بي، ولكن ترجعوا الاول للدعم الفني، ترجعوا للدعم الفني الخاص الاول قبل اي خطوه. ولكن هم يعني ان شاء الله ال في ام بي بقى بياخد الاتنين بار من هنا، يعني لو اديته هوا ظبطت على العداد 2 بار، هيطلعوا من هنا 1 بار و8 من 10. هتلاقي ضغط الهواء ايه؟ شديد عالي. ليه؟ الفتحات اللي هنا، وفي شركات بتكون عامله تصميم المسدس نفسه مع الفتحات الهواء يطلع بضغط عالي. ازاي؟ الفتحات بتكون ضيقه، الهواء اللي بيخش مضغوط، فبالتالي ده هيوفر لك في الهواء شويه. ليه؟ الهواء اللي انت ساحبه بدل في الاتش في ال بي طلع كده خلص بسرعه، انما في ال في ام بي مكتوم من هنا، خلى الهواء يروح على مسافه ابعد، زائد لما قابل الدهان قدر ان هما الاتنين لما يقابلوا بعض في المكان ده عملوا عمليه اسمها اوتومايزيشن، اللي هو التكسير. الاتنين لما قابلوا بعض الهواء الشديد ده كسر الحبايه. فاحنا ال في ام بي هيدينا الحبايات عامله ازاي؟ اصغر وادق. هيدينا الحبايات تاني كده اوضح، هيدينا الحبايات اصغر وادق، انما هنا هيديها لك تخينه سنه. الاثنين هيرشوا، ولكن ده عشان ضغطه عالي، اللي هو ال في ام بي ضغطه عالي، فبالتالي ايه؟ كسر لك الحبايه. فانت لو عاوز تعمل فينش عالي بالورنيش وتنعم سطح الورنيش، يبقى تشتغل بمسدس ال في ام بي، هيكسر لك الورنيش صح ويديك سطح بدون اورنج بيل وناعم وناعم جدا. ولكن في شركات المسدسات هتلاقيه بيقول لك الاتش في ال بي بيوفر بنسبة 10% من الدهان عن ال في ام بي، لان ال في ام بي نتيجة الضغط العالي بتاعه هو بيوفر في الهواء شوية عن ال في ام بي، ممكن يستهلك له بتاع 200 او 250 لتر في الدقيقة غير دون. وفي طبعا الكونفنشنال بيكون ضغطه اعلى وبيطلع الفينش اعلى جدا، لان ده بيشتغل على 4 بار تقريبا، فبيطلع الحبيبات متكسره اكتر، يعني بيطلع من هنا 4 بار، فضغطه عالي جدا. ضغط الهواء مع الهواء مع الدهان اللي بينزل بيكسر الدهان وبينعم صح. فانت ممكن ال في ام بي تشتغل بيه الاثنين، والاتش في ال بي تشتغل بيه الاثنين. يعني ممكن بالاتش في ال بي ترش بيه الورنيش، ولكن هتكون مضطر ان انت تعلي الهواء شويه وتقرب ايدك شويه وتبطئ سرعه ايدك عشان تعرف تسيح الورنيشه. فادي الفكره كلها يا رجاله. يا رب تكون المعلومه وصلت، عشان في ناس كلمتنا على موضوع المسدسات ده وعايزه تختار مسدس للبويه ومسدس للورنيش. يعني بصراحه انت ممكن بالمسدس ال في ام بي دون تشتغل بيه، هيشتغل معاك الاثنين، ولكن يعني تهديره للدهان هيكون مبني على ايه؟ ادي اللوحه اللي انت بترشها. لما انت بترش بالمسدس بالاتش في ال بي بيروح على الدهان يا دوبك بيخبط في السطح نسبة قليلة قوي اللي بتتهدر في الجو، بيكون تقريبا اللي بيطير في الجو حوالي 30% من الدهان و70% بيقعدوا على العربية. اما ال في ام بي نتيجة ضغط الهواء العالي، الضغط الهواء لما بيضرب هنا مع الدهان بيبدأ ان ايه يحصل، يعني ايه قوة الدفع دي صد، و يعني بيصد هنا فبيطلع تاني، فممكن كمية الدهان ايه تكون اكتر شوية اللي طايرة. يعني هيكون بنسبة 10% مثلا، ممكن يكون اللي يقعد على العربية حوالي 65% مثلا و35% طريق. يعني الموضوع مش هيبقى كبير قوي، انت برضك وشطارتك ومهارتك ان شاء الله الموضوع هيبقى عليه عامل كبير جدا عليك. يا رب يا رجاله نكون جاوبنا على الاسئله اللي جت بخصوص المسدسات دي. ولو عندك اي سؤال او اي اضافه سيبها في التعليقات. دايما يا رجاله القناه مسؤوليه الجميع، يعني احنا مجرد بنجمع لكم المعلومات من المسؤولين والناس بتوع الدعم الفني ومنكم، وبنحاول نختصرها في فيديو كده ونرفعها على القناه. يعني الحمد لله كلنا نرجع للفيديو في اي وقت. انا ممكن عادي جدا الكلمتين اللي قلتهم بعد ساعه انساهم، يبقى معانا الفيديو نرجع له احنا ايه هو الكلام كان ايه هو الصح. في مسدسات بنشرحها ممكن تروح من دماغنا، المعلومات اللي عليها بنرفعها بردك على القناه، بحيث اي بيانات مكتوبه على المسدس او اي حاجه عايزين يعني نراجعها ونرجع ان شاء الله هنلاقي المرجع بتاعنا بفضل الله على القناه. فانت يعني بنحاول ان احنا ايه نجمع لكم بس كده، ما يكونش في حاجه نسيناها بخصوص المسدسات او اي اسئله
يعني ممكن تيجي على القناة، قلنا الحمد لله المسدس الواحد واربعة ممكن يشتغل واحد وتلاتة لو عليت ضغط الهواء شوية، ولكن مش هيكون الواحد وتلاتة. والواحد وتلاتة لو حبيت انك تشغله واحد واربعة تفتح الابرة شوية، ولكن مش هيكون طبعا زي الواحد واربعة. ولكن ايه، احنا بنحاول بس ايه نبسط الموضوع عشان الفكرة توصل للرجالة. ده هيرش الاتنين وده هيرش الاتنين، ولكن انت تكون عارف ده نظامه ايه وده نظامه ايه. الاتش في ال بي بياخد الهواء، بيطلع الهواء عامل ازاي؟ النفخه دي لما هتقابل الدهان هتطلعها على مسافه قريبه. حتى هو المسدس الاتش في ال بي يقول لك ايه في النشره الفنيه بتاعته، لما تيجي ترش بيه الدهان تخلي المسدس قريب من على السطح ايه حوالي 15 سم. انما لما تيجي ترش بالمسدس ال في ام بي اللي هو ضغطه عالي يقول لك ايه خليك بعيد عن السطح مسافه حوالي 20 سم مثلا. يعني ابعد ليه؟ لان هو ضغطه عالي فبيفرد معاك، وهو بيستخدم في الدهانات اللي لزوجتها ايه تقيله. ليه؟ بيقدر ان هو يكسرها صح وينعم لك ويديك فينش عالي. بفضل الله تم كده الموضوع يا رجاله. ما تنسوناش في الدعاء، ما تنسوش لو تدعوا، ما تنسوش تدعوا لكل الناس اللي شغاله على القناه، تدعوا لامواتكم وامواتنا ولابويا ولستي وجميع اموات المسلمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.